يعني نتمنى من الجهات المعنية العشلون تدري ياسر صدقني خالة أنا أريد أبطل ما أريد أبقى أغني يعني ليون أبقى أغني حتى عيب نغني وإحنا بهذا العمر أنا أريد أحج بصراحة هاي هسا أمنيتي فقط هسا فقط أمنيتي الحجل والعمرة زين جدتك هدية لزيارة بيت الله الحرام للعمرة لكن ما رحتي ما رحتي لأنه لأن عندي مشكلة أنا ما عندي راتب وعايش على الحفلات يعني إذا أروح للعمرة هو الحج اللي تبرع لي بالعمرة مشكور طبعا وجزال الله كل خير ممنونة منه ما يدري ما عندي راتب قلت لحجي أنت مشكور وممنونة منك بس أنا إذا رحت للعمرة أو الحج وحتى العمرة إذا أروح من أرجع ما أغني أنا من أرجع مستحيل أغني فزين شلون أنا إذا رجعت وما غنيت شلون أعيش أنا عايش على الحفلات لأنني ما عندي راتب قال أنا ما أدري ما عندي شراتب زين ليش ما عندي شراتب أنا موظفة هو الموظف الحكومي من يطلع تقاعد يطور راتب أنا موظفة أغلب الفنانين يتلقوا الراتب من وزارة الفقافة ممكن من النقابة منحة بين فترة واخرى لا هاي وحد هاي منحة كل سنة خاصة وإن منحة هاي كل سنة منحة أنا قزي على الراتب المفروضة تقاضى راتب كل شهر حتى استمنى عن الحفلات ويا فنانين ممكن هم موظفين بوزارة الثقافة ليش ما يعني بذاك الوقت ما تعينت على وزارة الثقافة مثل بقية الفنانين وأتتلقي الراتب أنا طلبت منهم راتب قابلت الوزير معالي الوزير قابلته قال أنت ما عندي شراتب أنت ما عندي موظفة ما يصير لك راتب لازم تتعينين قلت له أوكي معالي الوزير عينوني وبعديا سووا لي راتب ضيفه خدمتي المهم سووا لي راتب عينوني قال ما يصير لك تعين لأن عمرك كبير عمرك مال تقاعد مو مال تتعينين صحيح هي لوائح وقوانين هو صحيح ديحج قلت له العشلون أريد حل زينان أريد حل لعشلون أنا أريد أبطل تدري ياسر صدقني خالة أنا أريد أبطل ما أريد أبقى أغني يعني ليون أبقى أغني حتى عيب نغني وإحنا بهذا العمر صدقني أريد أبطل بس ما عندي راتب شلون أعيش هس الدولة لو سوي لي راتب ولو خمسمية أبطل من باشر ما أغني بعد صدقني واروح للعمر يعني نتمنى من الجهات المعنية والفنية والفنية زمننا وزمن غيرنا ياسر خالة يعني هس لازم نططي فرصة للشباب اللي طلعوا هس حاليا ظهروا نطيهم فرصة هس وقتهم ووقت نحمي إحنا وقتنا خلاص أدينا رسالتنا والحمد لله تركنا بصمة جميلة بقلوب الناس وضمائرهم الحمد لله والشكر وأنا من ده أغني يمكن عبار محبا بالغنى لو ده صابق واريد أغني لا أبدا صدقوني على مود المعيشة الناس ما تعرف هذا الموضوع زين